حل الباب علىكم بالله على روحك. شكيب راني نقول لك حل الباب. اوه خطيني راني مdéprimé، ما كيش تسمعي في حسني. شكيب حل الباب، تعرفني كي نتنرفا نولي كيما بوندا نضرب كاراتي نهرس عليك الباب. مالك مصفار مدبال كي القبضة تاع النعناع تقول بوابير زعفران نغرقولك. ما تفكرينيش في البابور، هاكي قراي. نلقاه. راك تعيي فيا صباح ربي علاه، تعرفني وانا الفرونسي مدابزين انا وياه. L'ambassade رفزاو لي الفيزا، قالوا لي لازم لك 2000 في ال compte. 2000؟ كل حشا كل. ما ناكلش. ناكله هنايا خير من لا يضيع. 2000 عندي 2000 كنت باغي نشري بها كنتيكه، بصح عندك الزهر اليوم الصباح بديت الريجيم. 2000 فرنك جاتك صعيبة نمدهم لك، ماشي خسارة في خويا. مالك راك تمسخري بيا؟ 2000 يورو ماشي 2000 فرنك. Devise. ايه devise، راحت حياتي راحت معيشتي، ni visa ni والو. منين نفكر 2000 يورو دوكا؟ انت كاع ما تخممش. كاين اللي عنده همه قاوريه ويخمم مين يجيب ال devise. يا يما والله غير عندك الصح، والله غير نستعرب بك، كنت دايرك حابسه في راسك. انا حابسه انا، انا حابسه حق الخير. اما اللي كيما هكا نحبس الريجيم ونروح عند مول كالانتيكا ونقول له يعطيني كالانتيكا ومن الحاشية ودير لي فيها الهريسه ويكثر الهريسه باش نحرقك. والله غير نستعرب بك. وروح غادي شطيب روح غادي. Écoute-moi, Joseph, j'ai t'envoyé en mission bien précise et non pour faire du tourisme, compris? Ouais, je le sais, Joséphine, mais arrête de me blâmer tout le temps comme ça, mais c'est pas de ma faute, hein. Tous mes projets sont tombés à l'eau avec les enfants. C'est de ma faute, c'est moi qui t'a fait confiance. Et tu sais, je veux te connaître sur cet héritage. Tu as saisi? J'ai essayé de le savoir par le biais des enfants. Et tu sais ce qu'ils m'ont dit? Ils m'ont dit que l'avocat va leur faire montrer le testament du père après la fin du mois. Il ne manquait plus qu'un testament. Voyons. Il y a quelqu'un qui frappe à la porte. Je dois te laisser, je dois te laisser. La Dios, ouvrez la porte. C'est moi, Yann. هاي غير تكون هادي من الصباح ما خرجتش. هاد الحس كامل ما سمعتناش. وقلنا ماتت. شكيب شو تشوف؟ شنو ديري مليكة؟ اجبد روحك غادي نهرس الباب. يا قدش. واش العجوز كنتي تلعبي بيتها؟ Oh, excusez-moi les enfants, je dormais. Oh, ما تزيديش تعاوديها ما خلعتينا. ها شكيب قول لها. مليكة بالعقل برك، وما خليني نفرش لها شوية. واش ما تفرش لها؟ المراة راهي مفرشه في الارض تقول لي نفرش لها، ادخل في الموضوع direct. Mais de quoi est-ce que vous êtes en train de parler? J'ai rien compris à ce que vous dites. والو والو العجوز، asseyez asseyez العجوز asseyez asseyez. اوه asseyez. العجوز l'ambassade a fait refusation de visa، هذا ما كان. Visa, mais de quel visa? ما شكيب باغي يعطيها لفرنسا وين يقولوا oui ou non bonjour. ها وين كاين ماكدونالد؟ باغي يجيب المستقبل معاه ويصرفه هنايا في الجزائر. Je n'ai toujours rien compris. العجوز comme il a dit lui. العجوز t'as un compte euro en France? Heureusement que j'ai un compte, tout le monde a un compte. Pourquoi? العجوز Il est chargé le compte en France. Bah, à quoi ça sert d'avoir un compte s'il n'est pas chargé? Enfin, je dois avoir au minimum 30 000 euros. ترجم لي شراهي تقول. مليكة، يما الله يبارك مرفهة، ربي يخليها لنا ويطولها في عمرها. العجوز، moi je viens direct، ni منا ni من هيك، dépannez-moi 2000 euros برك. Quoi? 2000 euros? بسم الله الرحمن الرحيم، مالها تقول ضربها تريسينتي. Non, cher Shakib, j'aurais bien voulu te rendre service. Mais malheureusement, j'ai tout laissé à Rocky. العجوز، c'est quoi روكي؟ يا محيناك، عاودت الزواج مات روكي un بدلاتو بروكي deux. حي عليا، نندب على الزهر اللي عندك. اما انت ضربتي زوج روكيات على قلبك، انا روكي وما لقيتهش. العجوز، me dis pas روكي c'est ton mari. Mais non, mon Dieu, t'inquiète pas, Shakib. Non, pas du tout, je me suis pas remarié. Rocky, c'est mon petit chien que j'adore et que j'ai laissé là-bas à Paris. Tu sais, bien avant que je vienne ici m'installer en Algérie, il faudrait bien lui laisser quelque chose au lieu qu'il crève de faim. Alors j'ai tout mis sur son compte. العجوز، كلب عنده compte devise؟ مليكة، وعلاش ما رانيش روكي؟ وعلاش؟ شكون هذا روكي؟ كلب مليكة، كلب. اه ما راكش normal نتايا، انضربت على هذا الفيزا باغي تولي كلبه. جيب هنا الطبسي تاعي، جيب. اي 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 اي، شد الحاله اللي راك فيها. كيما راكي تشوفي، واحد ما يحبسني، غير 2000 يورو نجيبها. وتبيع في قشك؟ خير ما نروح نسرق، هذاك روكي خير مني. حلي حلي الباب يا حبابك اللي كل يوم برا يستناو. وراك حاسب هاد الخرده تجيب لك 2000 اورو؟ هذه ما تجيبلكش حتى زوج دورو. شوفي، ما تقلقيش فيا مع صباح ربي، خلي واحد يا حبابك يسترزق، راح يحل الباب اللي كل يوم برا يستناو فيا. شاكيب، ما تربحش العيب مع اختك، تضرب كاع l'Algérie وما تلقاش خت كيما انايا. شوف هادو جيبوا لك 2000 اورو. يا اختي مليكه، انا باكي ما لقيت كيفاش نقول لك، والله يعطيك الصحه قستيني. حبس، هادو ما عطيتهم لكش السلف وب les intérêts. واش مليكه، البكيه تاعي ما خليتينيش نفرح بها. بكي ولا ندم، اش عندي فيك؟ شوف ان شاء الله كي يعطوك الفيزا وتروح لفرنسا وتتزوفر وتبات في المترو وتخدم وتلم ال devises ترجعهم لي، وماذا بيك جيب لي راجل معاك. نعم، الراجل يكون طويل 170 م، عينيه خضرين وشعره اصفر، ويكون عنده compte بالورو. حبسي حبسي حبسي، كي يزيد نسميوه حامد. راهي تشوفي لهنا دقيقة. حلي حلي الباب اللي كل يوم برا يستناو، حلي حلي. اسمع حلي. ما تنساش كي تطبق الطابله جيب معاك الخبز وليموناد. حلي حلي الباب اللي كل يوم يستناو، حلي اختي حلي. 600000 غرام بصح ليك 700000 ليك بركه خويا. هادي Play 6 خويا، العب وزيد، شوف تغمض عينيك وتلعب fort كاع خويا. هاد ال casque هذا fort يا خو، ال casque هذا عطاهولي لي شوماخر قبل ما يطيح، اديه وما تخافش خويا. هادي لباسه خويا من 40 حتى 46، البس بصحتك خو. هادي ما لبسهاش بزاف، لبسها 3 سنين برك، هذا ما كان. بصحتك اديها خويا اديها اختي، والله l'affaire خويا كيف كيف. ها شوف شوف تريكو خويا، شوف تريكو، شوف خويا هذا الاخر الحر خويا. جبناها جبناها والفيزا ديناها، جبناها جبناها والفيزا ديناها. 1 2 3 4 2000 يورو. لازم نلقى بلاصه برك ونخبيهم وين الشيطان ما يصيبهاش يا صاحبي. والو داو تشوف كيفاش غادي يشوفوني. على خير. الزوالي كان هنا وراح dossier، convocation، passeport، l'euro معسوم. مليكة مليكة، مالك تصيح مع الصباح؟ مالك وين راهي؟ شيا مطلوعة. وتعمل مطلوعه. مطلوعه تاعي كانت مخبيه هنا. Déjà ولات تاعك المطلوعه تاعي وفيها les empreintes تاع فمي. يا سيدي وين راهي؟ راهي في كرشي كليتها. كليتي مطلوعه فيها 2000 اورو، مطلوعه فيها 2000 اورو كليتيها. لا بها جاني الوجع في l'estomac وانا نقول كثرت الهريسه في الكلانتيكا وطرنتك فيها l'euro. بصح شاكيب خويا l'euro بالمطلوع والله لا بنين.